عبر الشاعر عن هذا الموقف فقال فيها: ارتحت من سمع القرار المعلن. في بدايتها يقول: ارتحت من سمع القرار المعلن فقلت يبقى من امر باعلانه. لله قائدنا الزكينا المزكن مولي بلدنا عطفه وحنانه، ها هي قرارات الزعيمة تدون في صفحة التاريخ في ديوانه، والمنجزات في كل فترة أحسن. الشعب يشكر للزعيم إحسانه. شكرا على هذه التطانين، شكرا يا من تشيد اليمن بنيانه، يا خير من قاد اليمن للأحسن وبذلت أقصى جهد في عمرانه. الشعب حقا قد عرف وتيقن إن كل شأنك كل ما من شأنه، وأنت رأسه والذراع الأيمن والعدل في عنق رجال أمانه. لن يسبقك قائد محنك يا من سبق العرب بفصاحة وفطانة في دعم فلسطين الجريح المثخن بجرحه الدامي. نزف دميانه ولا سمعنا شخص غيرك برهن من ذاك، وضح بالعمل برهانه من ذاك مثلك. قد عمل ما أمكن وبذل هذا كل ما بإمكانه، ولكم زعيم قسمت وتهاون. إن التهاون والصمود خيانة، هل نترك أوطان العرب تستوطن وتسير من كل رداء عريانة؟ هل نترك إسرائيل لكي تتمكن بنفوذها الشريرة الشيطانة؟ فإذا خفقت العرب فهم العن من اليهود مذلة والجبانة، ولا شعوب ولا عروبة أصلا. والقدس كرهان ينزحوا سكانه، بلدان ذا مقتول وذاك مكون نخشاي وارع. في الزمان ثمانه الأعراض تسلم لا ما أن تحقن، والله ولا على الشعوب حصانه. فيا ترى هل العرب في مدفن من ما جرى كل لين صم أذانه؟ إن الحقير بل والجبان المجبن من باع عرضه أو يبيع أوطانه. وإذا استكنا والشعوب تكفن فلسوف تجهز الأخير أكفانه. إن اللجان كثيرة ما تلجن أمورها في ساعة الملجانة. شور المذلة كيف وأمن بين الفتالة والجميل بنانه. حيوه لا ما ننتظر أو نستن للمجلس الدولي يذيع بيانه. فالعز في راس الصميل الأحجن والنصر يأتي من حمام دانه. أما الميول إلى الملاهي والفن، ويعني بها حسني مبارك وما حوله من الدول الجوار. أما الميول إلى الملاهي والفن وإلى سموع اللحن والفنانة، عقبى هذا الأمر والموت هون. إلى متى تبقى العرب حيرانة؟ إلى متى نبقى نتابع مسرحية شوزن والقد تسلب أرضه وكيانه؟ من ترون الحل يأتي من لا ترتجوا حلا بدون ضمانه. فضماننا الوحدة إذا لم تطعن عملا بقول الله في قرآنه. ولو اعتصمنا بالإله نالا نصرا بقوة ربنا سبحانه. لكن لبعض العرب وجه ملاون، والبعض يتآمر على جيرانه. كلا تعمق في هواه الأرعن ولا عرف يرعى حقوق إخوانه. لا أستطيع القول في نمبر 1، لكن أقول أن الشعوب مدانة. هذا ورأي من يقول وأتقن فليستمر، لكن بشرط إتقانه. من قال قولا هادفا ومضمن في الكلمة الحقة طليق لسانه. وليفتتح صاروخنا والهاون ونقابل الدانة بدل هادانة، ونواجه إسرائيل هي واشنطن. والله نصر الحق وإحنا عوانه. شهر ينفذ والخطط من ريجن ها هو يكرر يا عرب عدوانه. أفصح الله لسانك ما شاء الله، والعبك يا شام.